سلم سلاحك. تحية الشهداء. شهداء ما نورو دربنا. يدك سلاحك. جنبك سلاحك. إعلان تخريج دورة الرفيقة الشهيدة نوجين أرارات على كافة الرفيقات، مباركة الجميع على تخريج هذه الدورة والاستفادة من كافة التدريبات السياسية والعسكرية والإيديولوجية التي تلقوها في تلك الدورة، ونتمنى أن تكون هي السلاح القوي الفعال التي تستخدمها الرفيقات بوجه كافة الأعداء الذين يتربصون بنا ويتربصون بأمن واستقرار منطقتنا. نحن ولدنا على هذه الأرض، لن نتركها لهم. نتمنى من الرفيقات الوقفة العسكرية الجدية واتخاذ كافة القرارات التي تجدها الرفيقة مناسبة بحق هذه الوقفة وهذا السلاح الذي تحمله لحماية أرضها وعرضها. نتمنى النصر للجميع والوقوف على درب شهدائنا الذين هم قادتنا المعنويون والذين نستمد منهم روح الثورة وروح الحرية وروح النصر. أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم، أن أنفذ كل ما تعلمته، أن أنفذ كل ما تعلمته في أكاديمية، في أكاديمية شهيدة رشدان منبج، شهيدة رشدان منبج، دورة شهيدة نوجين أرارات، دورة شهيدة نوجين أرارات، والتزم بالنهج، والتزم بالنهج المجتمع الديمقراطي، المجتمع الديمقراطي، وحرية المرأة، وحرية المرأة. وعلى هذا الأساس، وعلى هذا الأساس، وأمام ذكرى، وأمام ذكرى شهداء الثورة، شهداء الثورة، قدسية تراب الوطن، قدسية تراب الوطن، وأخوة الشعوب، وأخوة الشعوب، وبكل المقاييس، وبكل المقاييس، شرف العسكري، شرف العسكري، أقسم، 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 أقسم. جنبك سلاحك. طارح طايت طارح طايت بالنصر. الاسايش يا يما هالاسايش وبحاجز العفو شيدة التفتيش. Navê min Berfîn Kobanê ye. Ez ji Kobanê me. Dew ev îro nîha qapanîşê me ye. Gelekî serkeftî derbas bû. Moralî jî xweş derbas bû. Me gelekî perwerde dît, em pratîkê jî nîşan bidin. Û gelê me ji me çi bixwaze jî em wisa serkeftî bona dest bikin. اسمي تمارا طبقة من مدينة الطبقة، بأكاديمية الشهيدة روجدة منبج، دورة الشهيدة نوجين أرارات. صرنا فايتين بالدورة مدة 45 يوم، تلقينا من خلالها دورات سياسية وعسكرية، استفدنا منها كثير، من السياسي تقوية فكرنا، من العسكري عندنا قوة وإرادة، يعني إنسان صار بعد الدورة تغير شخصياتنا كثير. حابة أوصل فكرة لكل مرة تحت العبودية والظلم إنه تجي تنضم للحزب لهون، لأنه هون شيء مختلف عن المجتمع. هون المرأة تتقدم أكثر، كل ما تتطور يشجعوها أكثر، مو مثل المجتمع كل ما تتطور يكسروها مرة ثانية. وبالنصر.